يمه، شلون جبت لك عشاء؟ شنو بعد قلبي؟ يلوق لك، يلوق هالحلو، هذا الحلق الحلو. شنو بعد روحي، خليك. عافية نوشة. استنى، خليني اقلبها. اوقف مصطفى، اوقف نوشة، خلا احكي عنه. كل ما اكل، انت جوعان ما متغدي، اكل اكل. ليش ياكل يعني؟ اكل. دا احكي، جبت لك خليه اكل. ياكل، خليه ياكل. بويا، دا احكي لها لامي، خل اراوي لها، يا شبيك؟ بيك، خليه ياكل، شجاك؟ جيب، انا افتحه، جيب وجيب هاي اصلا. انا جبته ترى. وإذا؟ خليه ياكل، هسه ما واكل، خليه الهم وياه وانت قوم. ايش بيش نوشة؟ خليها احكي. يلا قوم. يلا، خلي الهم وياه، شجاك؟ حتى صمون. وكلك صمونه، يلا هم ما يخالف، صلصات يحبوها.